السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Les constituants de l'atome, les ions. مكونات الذرة الأيونات. La structure de l'atome. Quelques modèles de l'atome. بعض نماذج الذرة. La structure de l'atome n'est connue qu'après plusieurs siècles de recherche par de nombreux scientifiques. De nombreux modèles de l'atome ont été proposés. Parmi les modèles atomiques les plus récents on trouve نموذج الذرة الذي اكتشف بعد مجموعة من الأبحاث من طرف العلميين، وهناك مجموعة من النماذج لهذه الذرة قد تم وضعها. من بين هذه النماذج نجد le modèle de Bohr et le modèle de Schrödinger. Alors بالنسبة لبور أن الذرة تتكون من نواة ثم تحيط بها مجموعة من الإلكترونات التي تحدد مسارات، فهو عبارة عن نظام أو لا نظام شبيه بالنظام الشمسي كنسميه موديل بلانيتير. إذا هنا الإلكترونات كل إلكترون يدور حول النواة عبر مسار كذلك من هنا. ثم بالنسبة للموديل الثاني اللي هو موديل شرودنجر اللي هو الموديل اكتويال، يعني النموذج الحالي الذي نستعمله. هنا نواة ثم تحيط بها سحابة إلكترونية، بحيث أن هذه الإلكترونات تدور بسرعة كبيرة جدا عبر المسارات، وبالتالي لا يمكن تحديد وجود هذا الإلكترون، وبالتالي فهو ينتج عنه سحابة إلكترونية. كذلك بالنسبة للذرة فهي تحتوي على فراغ ما بين النواة ومسارات الإلكترونات. نفس الشيء بالنسبة للموديل شرودنجر. Les constituants de l'atome. مكونات الذرة. Un atome est constitué d'un noyau et d'électrons en mouvement autour du noyau. الذرة تتكون من نواة وإلكترونات في حركة حول النواة. Le noyau. Le noyau atomique possède une forme sphérique, se situe au centre de l'atome et son diamètre est environ 100 000 fois plus petit que le diamètre de l'atome. On dit que l'atome a une structure lacunaire car il est principalement constitué de vide. Alors بالنسبة للنواة يعد قطرها أصغر بكثير من قطر الذرة بحوالي 100,000 مرة. نموذج لاكونير يعني لأنها تحتوي على فراغ بين النواة ومسارات الإلكترونات. La masse de l'atome est donc concentrée dans le noyau. Alors بالنسبة لكتلة الذرة تتركز داخل النواة. Exemple إذا مثال هنا بالنسبة لذرة الهيدروجين Mn la masse du noyau اللي هي 1,673 fois 10 à la puissance moins 27 kg. إذا هذا نموذج أو لا مثال بالنسبة لذرة الهيدروجين. Le noyau de l'atome est toujours chargé positivement، يعني دائما النواة تحتوي على شحنة كهربائية موجبة، يعني في جميع الذرات نواتها موجبة. بالنسبة للإلكترونات les électrons. Un électron est une particule beaucoup plus petite que le noyau et tourne autour de celui-ci. Alors بالنسبة للإلكترون هو واحد دقيقة صغيرة جدا مقارنة مع النواة وتدور حول النواة. بالنسبة للإلكترون فهو له كتلة صغيرة جدا اللي هي تقدر ب 9,109 في 10 ناقص 31 كيلو غرام. Chaque électron possède une charge électrique négative. C'est pour cela qu'on le symbolise par E-. La charge portée par un électron est notée -E. الإلكترون فهو له شحنة كهربائية سالبة، لهذا نرمز له بالرمز E. جات من إلكترون لأنها E جناها من الحرف الأول الاسم ديالو إلكترون، ولكن له شحنة سالبة كنرمزو ليه ب E-. La charge portée par un électron est notée -E. يعني الرمز ديال الإلكترون عوض أننا نكتب إلكترون نكتب E-. إذن موان هنايا في الإكسبوزون، يعني
يعني في الأس ديالها كاينة موال، لكن بالنسبة للشحنة ديالو شحنة الإلكترون فهي ناقص E. ماذا تعني E؟ Avec E, appelée la charge élémentaire, c'est la plus petite charge électrique qui peut être portée par une particule dans la nature. Avec E est égal à 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. Alors هي أصغر شحنة كهربائية ممكن حملها بواسطة دقيقة مشحونة، وهذه الشحنة تقدر بقيمة 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولومب. إذا كولومب هذه عبارة عن وحدة في النظام العالمي للوحدات بالنسبة للشحنة الكهربائية تسمى بالكولومب. C'est l'unité de la charge électrique dans le système international. La neutralité électrique ou électroneutralité de l'atome، يعني الحياد الكهربائي بالنسبة للذرة. Tous les électrons sont identiques, quel que soit l'atome auquel ils appartiennent. Par contre, les noyaux ne sont pas tous identiques. ماذا يعني؟ يعني أن جميع الإلكترونات فهي متشابهة، يعني الإلكترون الذي يوجد بذرة مثلا الهيدروجين هو نفس الإلكترون الذي يوجد بذرة الكربون، ونفس الإلكترون الذي يوجد بذرة الأكسجين إلى غير ذلك. لكن بالنسبة للنواة فهي تختلف من ذرة إلى أخرى، كل ذرة فهي لها نواتها، يعني تختلف عن نواة ذرة أخرى. Chaque atome contient un nombre déterminé d'électrons appelé numéro atomique et noté Z. Exemple, le carbone Z est égal à 6, oxygène Z est égal à 8, le fer Z est égal à 26. يعني أن كل ذرة فهي تتميز أو تحتوي على عدد معين من الإلكترونات، وهذا العدد المعين من الإلكترونات نسميه بالنيميرو أتوميك، العدد الذري، نرمز له بالحرف Z. مثال، ذرة الكربون فهي لها Z تساوي 6، يعني تحتوي على 6 إلكترونات. بالنسبة لذرة الأكسجين Z تساوي 8، تحتوي على 8 إلكترونات. وذرة الحديد لاتوم دو فير لها Z تساوي 26 إلكترون، يعني عددها الذري هو 26. Dans un atome, le nombre de charges positives du noyau Qn est égal au nombre de charges négatives des électrons Qe, c'est-à-dire que la charge électrique totale de l'atome Qa est nulle. On dit que l'atome est électriquement neutre. يعني أن الذرة لها عدد الإلكترونات أو عدد الشحن السالبة يساوي عدد الشحن الموجبة الموجودة بالنواة. كما قلنا أن ذرة يعني نواتها تكون دائما موجبة، تحمل شحن موجبة، وإلكتروناتها تحمل شحن سالبة. يعني نرمز لشحنة النواة بQn، وشحنة الإلكترونات بQe، وشحنة الذرة بQa. يعني شحنة الذرة تساوي مجموع شحنة الإلكترونات زائد شحنة النواة. وبما أن عدد الإلكترونات هو نفس عدد الشحن الموجبة بالنواة، فنقول أن الذرة محايدة كهربائيا. سنرى هذا فيما بعد. Avec QE, la charge des électrons de l'atome اللي كنرمزوا لها بQE اللي هي تساوي ناقص ZE. Avec QE, la charge des électrons de l'atome يعني شحنة الإلكترونات للذرة اللي كنرمزوا لها بناقص ZE. يعني ناقص Z عدد إلكترونات هذه الذرة في الشحنة الكهربائية لا شارج إليمونتير اللي هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. بالنسبة لشحنة النواة فهي نرمز لها بزائد ZE، لأن قلنا بأن النواة لها شحنة موجبة، وزاد عدد الشحن أو عدد الشحن الموجبة في الشحنة الابتدائية E. ثم بالنسبة للشارج دو لاتوم يعني شحنة الذرة QA هي مجموع شحن أو مجموع شحن النواة زائد مجموع شحن الإلكترونات. دائما بالنسبة للذرة فهي لها شحنة منعدمة، أو نقول أنها محايدة كهربائيا électriquement neutre. Alors هنايا هذا الجدول يحتوي على exemple، يعني واحد المثال. Alors هنا le nom de l'atome، le symbole de l'atome يعني الرمز ديال هذه الذرة، النيميرو اتوميك ديالها زد. بالنسبة للنيميرو اتوميك راه كنلقاوهم في ذاك الجدول الدوري لو طابلو بيريوديك اللي شفنا العام اللي فات. La charge des électrons de l'atome
alors la charge des électrons de l'atome اللي كنرمزوا له ب E هو ناقص ZE. la charge du noyau de l'atome يعني شحنة النواة ديال الذرة اللي هي زائد ZE، ثم la charge de l'atome QA est égale moins ZE plus ZE لأن هذه شحنة النواة وناقص ZE هي شحنة الإلكترونات. إذا ناخذ أمثلة لمجموعة من الذرات، مثلا الهيدروجين، الكربون، الأكسجين et le fer. Alors بالنسبة لو symbole de l'atome d'hydrogène H, numéro atomique ديالها Z est égal à 1. alors la charge des électrons يعني تحتوي على إلكترون واحد شحنته سالبة، إذا كنقولوا ناقص واحد E يعني هذه هي Z عنده كتساوي واحد. إذا بويسكو أننا كنهضروا ناقص واحد E هي عندنا الحق نكتبوا ناقص E. alors بالنسبة لشحنة النواة هي زائد واحد E يعني شحنة موجبة بالنسبة للنواة، لأن عدد الإلكترونات أو عدد الشحن السالبة هو نفس عدد الشحن الموجبة بالنواة. alors بالنسبة للشارج دو لاتوم هي ناقص E زائد E يعني هذه شحنة الإلكترونات زائد شحنة النواة. إذا بالنسبة للاتوم ديدروجين عندها إلكترون واحد وعندها شحنة موجبة واحدة في النواة، إذا المجموع ديالهم يساوي صفر. نقول أن الذرة محايدة كهربائيا. on dit que l'atome d'hydrogène est électriquement neutre. alors pour le carbone c'est alors numéro atomique 6 donc Z est égal à 6 donc l'atome هذه عندها 6 ديال الإلكترونات. alors بالنسبة للشحن كل إلكترون يحمل شحنة سالبة، إذا ناقص 6 E هي لا شارج إليمونتير اللي هي شفناها قبل، هي العدد ديالها هي ولا القيمة ديالها هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. alors بالنسبة لشارج دي نوياه نفس عدد الشحن السالبة ونفس عدد الشحن الموجبة اللي كاينة في الذرة، إذا زائد 6 E. alors المجموع ديال الشحن اللي هي شحنة الذرة اللي هي زائد ناقص 6 E زائد 6 E تساوينا صفر. إذا نقول أن ذرة الكربون فهي محايدة كهربائيا électriquement neutre. alors pour l'oxygène son numéro atomique Z est égal à 8. alors sa charge des électrons de l'atome هي ناقص 8 E. بالنسبة للشارج du noyau de l'atome d'oxygène هي plus 8 E. alors pour la charge de l'atome هي ناقص 8 E عدد الشحن السالبة اللي كاين في الإلكترونات زائد عدد الشحن الموجبة بالنواة تساوي صفر. alors pour le fer le symbole de l'atome Fe. alors son numéro atomique Z est égal à 26. alors la charge d'électrons de l'atome يعني شحنة الإلكترونات اللي ذرة الحديد اللي هي ناقص 26 E. la charge du noyau de l'atome est plus 26 E. alors la charge de l'atome de fer est moins 26 E plus 26 E لأن الذرة تتكون من إلكترونات زائد نواة، مجموع ديال الشحن الإلكترونات زائد النواة يساوي شحنة الذرة تساوي صفر. les ions. alors par la définition des ions, lors de certains phénomènes de transformation chimique par exemple, l'atome peut gagner ou perdre un ou plusieurs électrons. Cela conduit à la formation d'une particule électriquement chargée appelée ion. On distingue deux grandes catégories d'ions, les ions négatifs et les ions positifs. يعني خلال التحولات الكيميائية بالنسبة للذرة ممكن أنها تكتسب أو تفقد إلكترونا أو أكثر، وبالتالي تصبح أو نقول أنها تصبح عبارة عن دقيقة مشحونة كهربائيا ونسميها بالإيون. يعني أعيد أن كل ذرة خلال تحول كيميائي transformation chimique عندما تفقد إلكترونات أو إلكترونا واحد أو تكتسب إلكترون أو إلكترونات فهي تصبح أيونا تسمى بإيون. كاين أيونات اللي هما موجبة وأيونات سالبة، إذا غنشوفوا كل واحد على حدة. ان ايون بوزيتيف، اذا ملي كيكون واحد الايون اللي هو بوزيتيف اللي كنسميو كاسيون، سي ان ايون كي بروفيان دان اتوم ا بيردو ان او بليزيور الكترون. الوغ عندما تفقد الذره الكترونا او اكثر فتصبح ايونا موجب ونسميه بالكاسيون. اوكي. الوغ بالنسبه للايون السالب عندما تكتسب
ذرة إلكترونا أو أكثر خلال تحول كيميائي تصبح أيونا. لا فورميل دان أيون إذا نشوفوا بالنسبة للكاتيجوري ديال أنيون. Alors ناخذ واحد اكزومبل هنايا اتوم دوكسيجين سون نيميرو اتوميك اي زد ايتيغال 8. alors بالنسبه للاكسجين زد ديالها كتساوي 8. بالنسبه اللي شفنا النموذج ديال الذره ديال الاكسجين فهي ذره تحتوي على 8 شحن موجبه و 8 الكترونات. 1 2 3 4 5 6 7 8. اذا عدد الالكترونات هو نفس عدد الشحن الموجبه اللي كاينين في النواه وهذه كنسموها بالاتوم دوكسيجين. الوغ l'atome d'oxygène gagne 2 électrons et devient un ion. اذا بالنسبه للاتوم دوكسيجين فهي تكتسب الكترونين وتتحول الى ايون وبالتالي كيبقى نفس عدد الشحن الموجبه اللي كاينين في النواه ما كيتغيرش، فقط كيتغير لنا عدد الالكترونات. اكتسبت الالكترونات اذا خاصنا نلقاو 10 ديال الالكترونات هنا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وبالتالي كنسميوها ايون دوكسيجين. دابا نمشيو للعمليه الحسابيه. الوغ اول مرحله نبداو بالاتوم Z est égal à 8. alors la charge du noyau de l'atome est Qn est égal à plus ZE. اذا بالنسبه للقاعده كيفاش كنحسبوا لا شارج دي نويو هي زائد ZE. التطبيق العددي ديالها ولا لابليكاسيون نيميريك Qn est égal à plus 8E يعني Z est égal à 8. احنا شفناها Z est égal à 8. alors هنايا 8E plus 8E. alors la charge des électrons اذا لي زيليكترون عندها 8 ديال لي زيليكترون. الا شفنا هنايا حسبناهم لقيناهم 8 ديال لي زيليكترون. اذا شاك الكترون ال بورت اون شارج نيجاتيف دونك غيكون عندنا QE est égal à moins ZE بالنسبه لا فورميل ديال ولا القاعده ديال لا شارج ديال لي زيليكترون. alors Z est égal à 8 donc QE est égal à moins 8E. la charge de l'atome est donc puisque l'atome il est constitué par les électrons et le noyau donc la charge ديالها هي la charge ديال النويو زائد la charge ديال les électrons. donc هي QA est égal à la charge du noyau اللي هي plus ZE plus moins ZE. اذا هذه هي la charge ديال النويو وهذا هما la charge ديال les électrons. donc غتولي عندنا plus 8E plus moins 8E est égal à 0. on dit que la charge de l'atome d'oxygène est électriquement neutre يعني محايدة كهربائيا الشحنة ديالها كتساوينا صفر. alors دابا غندوزو بالنسبة للإيون. alors الإيون زاد ديالو تساوي 8 يعني زاد ما غاديش تغير نفس الشحن اللي كاين هنايا موجبة ما غتغيرش، فقط فين كاين الاختلاف في عدد الالكترونات. اذا ما عندناش حق نقولوا زاد كتساوي 10 لان 10 ديال لاطوم اخرى. اذا بالنسبة للذرة والأيون عندهم نفس العدد الذري. من طبيعة الحال كنهضر هنايا على الذرة والأيون ديالها ماشي ذرة وأيون واحد آخر. لا شارج دي نويو دو ليون. الوغ النويو ما كيبقى فيها حتى شي تغيير، كيبقاو فيها نفس الشحن اللي كاينين هنايا. إذا بلس 8 يعني 8 ديال الشحن موجبة. الوغ كيو ان ايت ايكال بلس زد او يعني كيو ان ايت ايكال بلس 8 او. دابا الاختلاف كاين عندنا في لا شارج ديال لي زيليكترون بويسكو عندنا ولاو عندها 10 ديال لي زيليكترون دونك كيو او ايت ايكال موان دونك موان لان لا شارج ديال زيليكترون نيجاتيف. الوغ زاد زائد جوج الكترونات. علاش؟ لان اكتسبت لينا جوج ديال لي زيليكترون. ها هي كان دو زيليكترون. اذا اكتسبت لينا جوج ديال لي زيليكترون يعني زاد غادي يتزادوها جوج ديال لي زيليكترون موان لان لا شارج نيجاتيف ديال لي زيليكترون. 8 هي زاد زائد جوج ديال لي زيليكترون اللي تكتسبوا بيان سور غير خاصها تكون عندنا لا شارج. الا قلنا غير 8 زائد جوج 10 اش 10 وحده ما كايناش وما معرفوش شنو 10 ومادام كنقول ان يعني 10 ديال لي شارج élémentaire يعني chaque électron elle possède E donc chaque électron possède E donc QE est égal à moins de E يعني ولاو ناقص 10 ديال E لأن ناقص هي شحنة سالبة يعني كل إلكترون عنده شحنة سالبة والإيون ولاو في 10 ديال لي زيليكترون دونك مضروبة في E اللي هي لا شارج élémentaire اللي شفناها قبيله هي 1,6 fois 10 à puissance moins 19 coulomb. alors دابا لا شارج ديال اليوم ما نبقوش نسميوها لا شارج ديال لاطوم يعني ماشي لاطوم هي عدد الشحن السالبه هو نفس عدد الشحن الموجبه. هنا كاين اختلاف في الشحن الموجبه مع الشحن السالبه وبالتالي كنسموها ايون. alors QA يعني لا شارج لا كونتيتي ديلكتريسيتي ديون اللي هي بلس زد او بلس اذا هاد ناقص زد زائد جوج او شديتها ودرتها بين معقوفات
فوالا هي كامله كتسمى لا شارج ديال لي زيليكترون. اذا بقى لنا غير التطبيق العددي زائد 8 اللي هي عدد الشحن الموجبه اللي ما كيتغيرش في النواه، زائد ناقص 10 او شنو هو عدد الشحن ديال الالكترونات اللي كتساوي لنا ناقص 2 او. اذا بالنسبه للذره لقينا زيرو الكتريكمون نوتر، عدد الالكترونات يساوي عدد الشحن الموجبه. لكن بالنسبه للايون لقينا اختلاف، اذا لقينا جوج شحن سالبه زايدين ناقص جوج ديال او زايدين. علاش؟ لان كتثبت لنا جوج ديال لي زيليكترون وشاك الكترون الى بورتي اون شارج الكتريك او نيجاتيف. Alors on dit que la charge de l'ion d'oxygène est négative, donc ولات عندنا واحد لا شارج نيجاتيف et elle s'écrit comme كيفاش غادي نكتبوا دابا ليون ديال الاكسجين. alors l'atome ديال الاكسجين هي O، اذا كنبداو بها كنحطوا الرمز ديال الاتوم ديال الاكسجين وكنشوفوا شحال من شحنه تزادت عندنا. اذا تزادوا عندنا جوج شحن سالبه اللي هي جوج شحن سالبه دو موان. اذا تزادوا عندنا جوج شحن سالبه. بصفه عامه كنقولوا انه عندما تكتسب الذره الكترونات اذا كتولي الشحنه ديال الايون سالب، وبالتالي كنشوفوا شحال اكتسبت لينا من شحنه سالبه كندير لها دو موان. اذا هذا هو الرمز ديال الايون ديال الاكسجين اللي بطبيعه الحال كيولي عنده واحد السميه اخرى كنسميو من بعد غادي نشوفوا شنو هما الاسماء ديال هاد لي زيون. ما كيهموناش دابا فقط، اللي كيهمونا هو نعرف كيفاش لو سامبول ديال الايون كيفاش نحسب ليه الشحنه ديالو الى غير ذلك. الوغ دابا نشوفوا واحد دوزيام اكزومبل اللي هو الكاسيون. يعني هذه واحد لاطوم الى بيردو دي زيليكترون. دونك ها واحد لاطوم الى ضيعات لينا لي زيليكترون غيولي السميه ديالها الكاسيون. الوغ نشوفوا بالنسبه لاطوم دالومنيوم سون نيميرو اتوميك زد ايت ايغال 13. دونك 13 دونك عندها 13 الكترون. الوغ جينا نحسبوا عندها 13 شحنه موجبه ولا حسبنا عدد الالكترونات اللي حسبناهم هنايا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. الوغ دابا عندها 13 الكترون. هذه سميتها اتوم دالومنيوم. الوغ l'atome d'aluminium perd 3 électrons et devient un ion. اذا هذا بالنسبه للاتوم ديال الالومنيوم. اذا غتفقد لينا 3 ديال لي زيليكترون باش ولات لينا ايون. كيفاش غادي تولي؟ اذا نفس عدد الشحن الموجبه ما كيتغيروش لان النواه ما كيوقع فيها حتى شي تغيير، فقط كنحسبوا العدد الالكترونات كنلقاو هنايا 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اذا بقاو عندها 10 ديال لي زيليكترون. دابا ولا سميه ايون، ما بقى سميتها لاطوم. علاش؟ لان العدد الشحن الموجبه في الاتوم هو نفس عدد الشحن السالبه، وبالنسبه للايون عدد الشحن الموجبه كيخالف عدد الشحن السالبه. الوغ نمشيو للكالكول دابا. الوغ زد ايت ايغال 13. اذا عدد الالكترونات ديالها هو 13 يعني بالنسبه للاتوم، يعني النيميرو اتوميك ديالها زد ايت ايغال 13. الوغ لا شارج دو نويو دو لاتوم اي كيو ان ايت ايغال بلس زد او. يعني القاعده نفسها اللي كنبقاو نخدموا بها. عدد الشحن الموجبه اللي كاينين في النواه هي زائد 13، يعني كل شحنه عندها لا شارج دي زيليكترون كيو ايت ايغال موان زد بالنسبه للاتوم هذه تري سامبل. دونك موان زد اللي هي موان 13 كيو ايت ايغال موان 13 لا شارج دو لاتوم اي. دونك لا شارج دو لاتوم سي لا سوم، يعني الجمع ما بين الشحن ديال النواه والشحن ديال لي زيليكترون. اذا بلس زد او بلس موان زد او. alors Q A est égal à plus 13E plus moins 13E, ça fait 0. On dit que la charge de l'atome d'aluminium est électriquement neutre. إذا هنايا بالنسبة للذرة فهي شحنتها منعدمة أو منعدمة الشحنة، ولا نقول أنها محايدة كهربائيا. alors دابا ندوزو بالنسبة لليون d'aluminium. alors Z est égal à 13. يعني زاد قلنا ان النيميرو اتوميك ما كيتغيرش بالنسبه للاتوم والايون ديالها. دابا لا شارج دو نوايو حتى هي ما كيوقع فيها حتى شي تغيير. كيو ان ايت ايغال بلس زد او اللي هي كيو ان ايت ايغال بلس 13 او. لا شارج دي زيليكترون دونك هنا كيوقع لنا اختلاف بويسكو ان هاد لاتوم الى بيردو 3 زيليكترون دونك دوفيان كيو او ايت ايغال موان. دونك بويسكو كنهضر هنايا على لا شارج ديال لي زيليكترون موان زد اللي هو 13 كان عندها 13 الكترون فقدت 3. اذا زد موان 3 ملتيبلي بار او دائما كتكون لا شارج ايت ايغال موان 13 موان 3 او. الوغ اللي غتولي لينا هي كيو او ايت ايغال موان دي او، يعني بقاو عندها 10 ديال الالكترونات. ومن جينا حسبناهم هنا لقينا 10 الكترونات. دونك شاك الكترون بورت اون شارج نيجاتيف. الوغ دابا لا شارج دو ليون
لا شارج دو ليون بحال لا شارج ديال لاطوم كنا كنهضروا عليها، يعني لا شارج دو ليون هو المجموع ديال لي شارج بوزيتيف بلس لي شارج نيجاتيف. Alors Q est égal à plus ZE plus, donc il y a la charge des électrons, des charges de noyau. Alors Q est égal à plus 13E, il y a la charge de noyau, plus moins DE, il y a la charge des électrons, donc il est égal à plus 3E. إذا عندها 3 ديال لي شارج بوزيتيف اللي شايطين. علاش؟ لأن لي زيليكترون هنايا قل من لي شارج بوزيتيف اللي كاينين في النويو، دونك شايطين عندنا 3 ديال لي شارج positif. On dit que la charge de l'ion d'aluminium est positive et est s'écrit comme, donc دائما ملي كنبغيو نرمزوا الايون كنحطوا لو سامبول ديال لاطوم هو الاول، من بعد كنشوفوا لي شارج اللي عندنا. الا كانوا عندنا لي شارج زايدين نيجاتيف يعني لاطوم الا كانت اكتسبت كيكون عندنا الموان، الا كانت فقدات كيكون عندنا البلوس. دونك شحال عندنا من البلوس؟ اذا نبقاو عندها 3 ديال لي شارج زايدين بلوس، كنديروا 3 بلوس كوم سا. دونك هذه 3. الا كانت مثلا عندنا هنايا 2، الا كانت خرجت لينا مثلا هنايا 2 او بلس 2 ان، دونك غندير هنايا 2، خرجت لينا بلس غندير هنايا بلس. اوكي. الوغ دابا ابليكاسيون رومبليغ لو طابلو سويفون. اذا ركزوا مزيان على هذا لو طابلو، هذا فيه لو نون دو لاتوم، لو سامبول دو لاتوم يعني الرمز ديال لاتوم، نيميرو اتوميك زد، لا شارج دو نويو دو ليون، يعني دابا كانت اتوم ولات لينا هنايا نيون ولات لينا ايون. اذا بلس زد او بالنسبه لا شارج ديال النويو، سوا لاتوم ولا ليون كيكونوا بحال يعني ما كيوقع لنا حتى شي تغيير في النويو. فين كيوقع لنا التغيير؟ كيوقع لنا التغيير في هاد لاكاز، يعني مني كيمشيو لينا لي زيليكترون ولا كيتكتسبوا، يعني يا اما لاتوم كتفقد ولا كتكتسب لي زيليكترون. هذا الان هذا هو العدد ديال لي زيليكترون كتكتسبوا ولا تفقدوا بالنسبه للاتوم. ديك الساعه كندير موان لان لا شارج ديال الزيليكترون توجور نيجاتيف، كتبقى بلوس موان. الا كانت اكتسبت لينا لي زيليكترون كندير هنايا بلوس شحال ديال العدد ديال لي زيليكترون، الا كان فقداتهم غادي نقص هذا لو نومبر ديال لي زيليكترون كي يون بيردو. الوغ لا شارج دو ليون، دونك لا شارج دو ليون هو لا سوم ديال لا شارج دو نويو بلس شارج ديال لي زيليكترون، سواء لي شارج كي يون بيردو او بيان كي يون غاني. الوغ لو سامبول دو ليون راه هو لو سامبول اللي كنا درنا بحال الالومنيوم Al3+ او بيان بالنسبه للاكسجين او دو موان. الوغ بالنسبه لي زاتوم عندنا الهيدروجين، الكلور، كويفر، السوفر. الوغ بالنسبه لي سامبول، الوغ نبداو بالهيدروجين. دونك الهيدروجين est symbolisé par H. بالنسبه لو سامبول دو ليون H+. الوغ بالنسبه للنيميرو اتوميك Z est égal à 1. الوغ بالنسبه لهاد لاطوم هادي ان فوا كنشوف ان عندها H+، غنفهم بلا هاد لاطوم الى بيردو ان الكترون. دونك لا شارج بوزيتيف قلنا ما كيوقع فيها حتى شي تغيير، اذا غيكون بلس 1 او. اوكي. ثم بالنسبه لا شارج ديال لي زيليكترون نورمالمون عندها 1، دونك ندير نيجاتيف هنايا موان، دونك يكون عندها 1 الى بيردو ان الكترون، دونك ضيعات فقدات واحد لواحد، بقى عندها زيرو. اذا ما بقاش عندها لي زيليكترون. بالنسبه لليون ديال الهيدروجين ما بقاوش عندها لي زيليكترون. الوغ هنا بالنسبه لا شارج دو ليون بلس 1 بلس 0 او est égal à بلس 1، يعني بقات عندها شحنه موجبه اللي هي الشحنه الموجبه اللي كاينه في النواه. اما لي زيليكترون ما بقاوش عندها لان عندها غير الكترون واحد وفقداته. علاش؟ لان ولات عندنا H+. الوغ ندوزو بالنسبه للكلور. الكلور الوغ لو سامبول ديال ليون Cl-. الوغ ان فوا كنشوف انايا Cl- كنتفكر الاكسجين او دو موان. اذا الاكسجين كان اكتسبت لينا جوج، هذا عنده موان، سكيفي انه اكتسب لينا ان الكترون. طب نشوفوا النيميرو اتوميك ديالو هو Z est égal à 17. الوغ بالنسبه للنويو ما كيوقع فيها حتى شي تغيير، بالنسبه للنويو بلس زد او. اذا بالنسبه لا شارج ديال لي زيليكترون بويسكو ان الى غاني ان الكترون، دونك غتولي عندها 17 بلس 1 est égal à moins 18 E، يعني ولا عندها 18 الكترون، يعني اكتسبت لينا واحد الالكترون اللي اكتسبته لينا. بالنسبه لا شارج ديال ليون هي بلس 17 E بلس moins 18 E اللي هي مجموع ديال الشحن الموجبه اللي كاينين في النواه زائد الشحن السالبه اللي كاينين في لي زيليكترون ديال الايون اللي هي غتبقى عندي موان او. الوغ بويسكو ان عندها موان او هنايا، هي هاد الموان اللي كاين هنا، لانه كنقولوا هذا ايون نيجاتيف. دونك هذا كاسيون وهذا كنسميوه
anion. Alors, بالنسبة للكويفر CU, alors la formule de l'ion où il y a le symbole de l'ion هو Ce2+. Il faut كنشوف Ce2+, كنتفكر Al3+. Al3+ كنفقدات 3 ديال لي زيليكترون. هذه فقدات 2 électrons. Alors بالنسبة numéro atomique ديالها 29. Alors la charge de noyau ne change pas, plus 29E. Alors غتبقى لنا la charge des électrons de l'ion. Alors بالنسبة la charge des électrons إذا 29 ناقص 2 إذا فقدات 2 ديال لي زيليكترون فوا E يبقاو عندها 26 إلكترون. Alors بالنسبة la charge de l'ion plus 29E plus moins 26E est égal à plus 2 يعني زائد 29 ناقص 26 دونك سي une équation mathématique عطينا زائد 2 E اللي هي ديال Cu2+. إذا هذا ليون هذا il est chargé positivement كنسموه بكاسيون. Alors pour le soufre donc S2-, donc هذا شبيه ديال الأكسجين اللي كنا خدمنا عليه. Alors numéro atomique ديالو هي 16. la charge de noyau ديالو ما كتغيرش اللي هي plus 16E. عطينا la charge ديال les électrons ديال l'ion puisqu'on عنده 2-, ce que fait ان هاد l'atome هذه il a gagné 2 électrons donc ولا عندها 16 زائد 2 اللي هي ناقص 18E يعني تزادوها 2 ديال les électrons ولا عندها 18 électrons وchaque électron il a porté une charge négative. donc بالنسبة la charge ديال l'ion اللي هي moins 16E plus moins 18E est égal à moins 2E. Remarque, certains ions sont constitués d'un seul type d'atome, on les appelle des ions monoatomiques. Exemple, C2+, H+, O2-, Cl-. يعني كل ايون كيتكون من اتوم وحده يعني فيه اتوم وحده هادو كنسموهم يعني كل ايون ملي كنهضر على ايون كيكون شارجي يا اما بوزيتيفمون يا اما نيجاتيفمون. الا كان فيه اتوم وحده كنسميوه ب ايون مونواتوميك يعني ايون احادي الذره. CO2+, donc CO2+ هذا راه اتوم دونك سي راه ماجسكول و اي مينسكول باش بوغ ديفيرونسيي ما بين الكربون والكالسيوم والكلور كنزيدو هنايا Cu. الهيدروجين دونك هذه اتوم وحده. الاكسجين نفس الشيء بالنسبه للكلور. هادو سو سون دي ions monoatomiques. Alors d'autres sont formés par l'association d'atomes de types différents. Ce sont des ions polyatomiques. Alors بالنسبه les ions اللي كيكون فيهم اكثر من اتوم كنسميهم polyatomiques. par exemple l'ion de sulfate SO4-. l'ion d'hydronium ou oxonium اللي هو H3O+. alors هادو راه ce sont des ions لانهم عندهم دي شارج نيجاتيف بحال هادي عندها دي شارج نيجاتيف. فيها 4 اتوم d'oxygène وفيها un atome de soufre يعني هذه polyatomique. نفس الشيء هنا بالنسبه ل H3O+. application classer les ions suivants dans le tableau ci-dessous. Alors Fe2+, N3-, MnO4- et NH4+. Alors Fe2+ هو l'ion de fer, N3- هي l'ion de nitrogène, MnO4- permanganate et l'ammonium NH4+. Alors le tableau, donc عندنا les ions monoatomiques, anion et cation. ion polyatomique, anion et cation. Alors Fe2+, فهو ion monoatomique cation, N3-, ion monoatomique anion, MnO4-, donc ion polyatomique anion et NH4+, ion polyatomique cation. Merci pour votre attention. Alors نتمنى ان شاء الله تعالى انكم تفهموا هذه الامور هذه ولا كان شي تساؤل ممكن انكم تطرحوه في لي كومونتير على اساس انا ان شاء الله تعالى نجاوبكم عليه الا ما فهمتوش شي حاجه. ونتلاقاو ان شاء الله تعالى في فيديو اخر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.